السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكونوا ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله فغنشارك معكم واحد جوج الانواع ديال الكيك اللي كيجيو زوينين ولذاذ في نفس الوقت، ومعهم واحد العصير اللي يعني حتى هو كيجي لذيذ بزاف. فكنتمنى نالوا الاعجاب ديالكم، كنتمنى لكم فرجه ممتعه. دابا ان شاء الله ندوزو مع الوصفه الاولى. انا بالنسبه لي عندي هاد النوع ديال الفاكهه اللي هي المهم سويهله بطيخ، يعني كل واحد كيفاش يعني كيفاش كيسميه. انا اول حاجه غناخذ واحد القياس، المهم اللي غيخرج ليا كاس ديال العصير. هنا كما كتشوفوا انا غادي نطحنو هنا مزيان. غادي نطحنو مزيان باش ما يبقاش فيه، يعني ما يبقى فيه لا طرف لا يولي بحال الماء. تيتطحن مزيان وكنصفيوه، ضروري ما كنصفيوه. هنا معذره على الصداع الا كنتو كتسمعوه، لانه كما كتعرفوا الاحياء الشعبيه شويه وما كاينين الجامع حدانا تيكونوا فيه الخضاره. هنايا بالنسبه هنايا عندي 2 كيسان ديال الدقيق، عندي نص كاس ديال السكر، وعندي كاس ديال العصير ديال ديك الفاكهه، وعندي نص كاس ديال الزيت، 3 البيضات، وعندي كيس ديال الخميره فيه 15 غرام، وكيس ديال الفاني فيه 8 غرام. انا اول حاجه عندي البيض، غندير شويه ديال الملحه. المهم غادي نخدمهم هنا، غادي نخدمهم هنا تقريبا شويه، المهم شويه ماشي كاع بزاف، ما غاديش نطلعهم كاع بزاف، انما هي شويه. هنا غادي نزيد الكيس ديال الفاني ولا السكر الفاني. غادي نضيف نص كاس ديال السكر، هنا غادي نضيف نص كاس ديال الزيت. فانا كنطربهم مزيان حتى كينسجموا مع العناصر مع بعضياتهم. صافي من بعد هنا غنضيف الكاس العصير اللي طحنا. هنا من بعد غادي نغربل الكاس الاول ديال الدقيق. هنا غادي نضيف الكاس الثاني، غادي نغربلوه حتى هو. وانا كنخلطوا المكونات كلها مع بعضياتها مزيان. هنا من بعد غنضيف الخميره حتى هي غادي نغربلها. هنا كندير هذا الخليط كنديرو في المول. صافي المهم هنا الفران راه كنشعل عليه، يعني كيكون شويه سخون. وهنا بالنسبه للفران راه كل واحد على حسب الفران اللي عنده، يعني كل واحد راه كيعرف الفران ديالو. هنا من بعد ما طابت كانت على هذا الشكل هذا كما كتشوفوها، يعني كتجي طالعه ومحمره زوينه. وحتى في المذاق ديالها مع ديك الفاكهه كتجي حتى بنينه، واحد المذاق ديالها كيعطي مغاير على بالنسبه لي كيك الاخرين. هنا غادي ندوزو للعصير. هنا كما كتشوفوا عندي هاد السويله اولا هاد البطيخه، غنحيد لها الزريعه ديالها. انا ما غاديش نستعملها وين، غادي نستعمل غير الزريعه ديالها. فهنا الزريعه ديالها كناخذ الزريعه ديالها، غادي نضيف لها كاس ديال الماء، المهم كاس كبير ديال الماء. فراه غادي نكمل هنا هذاك الماء مازال. هنا غادي نضيف واحد المعلقه متوسطه مع عمرشه ديال السكر. صافي من بعد غادي نطحن هاد المكونات مع بعضياتهم مزيان حتى يعني حتى غادي تطحن ليا ديك الزريعه. صافي من بعد انا غادي نصفيه باش نحيد منهم ديك القشور ديال ديك الزريعه. وكانت بالنسبه للكيك ديالنا على هذا الشكل هذا، وكما كتشوفوا العصير كان على هذا الشكل حتى هو. يعني العصير كيجي واحد المذاق مغاير والمذاق ديالو زوين حتى هو. وهنايا غادي ندوزو
الوصفه الثانيه اللي هي عندي نص كاس ديال الزيت، جوج كيسان او ديال الدقيق، نص كاس ديال السكر، وعندي نص كاس ديال الحليب، وعندنا كما كتشوفوا بودره ديال الكاكاو، وعندي الشوكولات، وعندي شويه الملحه والخميره، يعني تقريبا شي 15 غرام ديال الخميره و8 غرام ديال الفاني. انا اول حاجه كناخذ معلقه صغيره ديال القهوه كنديرها مع نص كاس ديال الحليب كنخلطها. المهم انا يعني هذا سميتو نبقى نقول لكم هادو المقادير بالضبط. انا عندي 3 البيضات، غندير فيهم شويه ديال الملحه، وغادي نضيف لهم واحد الكيس ديال الفاني اللي هو ديال 8 غرام. صافي انا غادي نطربهم هاد المكونات مع بعضياتهم مزيان. وهنا غادي نضيف نص كاس ديال السكر. وهنا بالنسبه اللي بغى الوصفه هذه مزيانه، فانا راهي غادي نخلي لكم الرابط ديال هذا الفيديو في اسفل، يعني في هذا صندوق الوصف. انا من بعد غادي ندير لها نص كاس ديال الزيت، يعني اللي بغى يتفرج في الفيديو بشويه فانا غنخلي لكم الرابط ديالو. انا غادي نضيف القهوه، وهنا غادي نضيف البودره ديال الكاكاو، انا غادي نضيف الكاس الاول ديال الدقيق، انا غنضيف الكاس الثاني، وهنا غنضيف الخميره. صافي انا تنخلطوا هاد المكونات كلها مع بعضياتها. انا من بعد غنزيد الشوكولاط مقطع اطراف، يعني الشوكولاط هكا تيكون من النوع الجيد، وهنا كيمشي تاني على حسب كل واحد والامكانيات ديالو. صافي من بعد هنايا ما خلطت كلشي، فهنا غادي نديرهم في كويغطات. من بعد هنا غندير واحد شويه ديال الشوكولاط، يعني الشوكولاط ديال الدهن. هنا في هاد الاثناء هادي غنكونوا مسخنين الفران. هنا كندير شويه ديال بيبيت الشوكولا، فهادشي كيبقى اختياري على حسب كل واحد. وهنا من بعد ما طابو كانوا على هاد الشكل هذا هو الشكل ديالهم كما كتشوفوا، راه باقيين هنا سخان. هنا كنقدموه مع قهوه اللي محبي القهوه. فكانوا هادو هما الوصفات ديال اليوم. هنا كما كتشوفوا عندنا هنايا داك الكاب كيك، وعندنا داك الكيك الاخر ديال ديك الفاكهه. وهنا بالنسبه للعصير كما كتشوفوا. فكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وهنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. وكنقول لكم اخواني اخواتي فما تنساونيش من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم، واللي ما مشاركش اشترك في القناه. وكنعاود نقول لكم بسلامه الفيديو اخر.